اه سي بون. اذا اليوم غنتحدث لكم على ما يسمى بلي موديل، لي موديل في الوورد، وما غاديش نتعدى اكثر من 10 دقائق باش ندخل في المشاريع ديالنا اللي احنا بصدد مراجعتها وفهمها من اجل الاختبارات الاشهاديه اللي احنا مقبلين عليها ان شاء الله. ما عرفتش انا التوقيت بالضبط سولون لاكاديمي شنو غادي دير معنا، ولكن البروجي راه تلونسا وحنا عطاونا تقريبا واحد 2000 قسيمه شراء في الاقليم الحسيمه، وبالتالي 2000 قسيمه شراء. انا كنهضر على قسيمه شراء، ماشي ما كنهضرش على الفورماسيون. يعني قسيمه شراء الوورد راه قسيمه، الاكسل قسيمه، الباوربوينت قسيمه. يعني هاد ثلاثه ديال المسوغات الا قسمناهم على 2000 راه كتعطينا واحد 600، بمعنى 600 استاذ اللي غادي تستافد معنا. وكاين واحد 12 ديال الام سي او، اللي قلنا الام سي او هو المدرس المعتمد لدى مايكروسوفت. مع الاسف هاد الشهاده قيمه جدا ولكن قليله، عطاونا يلا شي 12 ولا 14 في الحسيمه كامله، وبالتالي هاد 12 و 14 غادي يتم الاختيار ديالهم من بين اجود الاساتذه اللي حرزوا على اعلى نقطه. المهم غتكون هناك معايير اللي غيقبلها الجميع. بالنسبه للموديل او للنماذج في وورد، وهذا عملي جدا اللي كتشوفوا قدامكم هنا، هو واحد النموذج ديال واحد الجداده. الا ما نعرف دابا انا ما عرفتش انا كيفاش كديروا الجداده، ولكن الا كانت هي ديال العناصر سينو انا ما كيهمنيش المحتوى، اللي كيهمني هو كيفاش ندير واحد النموذج. شنو كنقصد بالنموذج؟ كنقصد به هو انه عندي ان موديل، ولكن الجدادات تختلف من درس لاخر، بينما النموذج لا يختلف. يعني اللي كتشوفوا قدامكم هنا هو النموذج، وكل اسبوع كندير جداده بناء على هذا النموذج الذي سطرته. وبالتالي الا ما خدمتش بلي موديل، شنو غنولي كندير؟ غنولي كنعمر هذا النموذج، ونهار فاش غادي نجي نحضر درس اخر بجداده اخرى غنمسح داك المحتوى ونعاود نعمر. وهذه راه ماشي طريقه براتيك، ماشي فعليه وماشي عمليه. الوغ كيفاش غندير واحد لو موديل؟ هاد لو موديل اللي غادي يبقى هو الاصل، وكل مره يلوح ليا ورقه منه. يعني اللي غادي نصاوب ما غنصاوبش ان دوكيمون اللي كتشوفوا هنا. كتشوفوا هنايا هاد الجداده، هاد الدوكيمون سميتو نشاط علمي بوان دوك. ما غنصاوبش دوك لان دوك مستند، وبالتالي ماشي نموذج. يعني الا عمرتو خصني نخويه باش نعمر واحد اخر. بينما الا درت نموذج، فالنموذج ما كنكتبش فيه، وانما الوظيفه ديالو ان هذا النموذج كل ما استدعيته كيلوح ليا ورقه، كنعمر هذيك الورقه. ما كنعمروش هو، كنعمر الورقه اللي خرجت منه، وهذيك اللي خرجت منه كنعمر ان دوكيمون عادي. المره الاخرى ملي غنعيط لهذا النموذج غيلوح ليا ورقه ثانيه. كاين إليميتي ديال لي دوكيمون اللي كاينين في هذا النموذج. الوغ عمليا كيفاش غندير هذا النموذج؟ دونك هذا خصني نخليه هكا ما نعمرو ما والو. علاش؟ لان غنخلق منه نموذج ماشي دوكيمون. الوغ بور سو فير جو باس بار il faut l'enregistrer d'abord. Alors par fichier enregistrer sous نشوف فين غنحطو parcourir, mais le type de fichier je vais choisir modèle Word اللي عنده l'extension .x. قبيله كنا كنهضروا مع دوك اكس، دابا دوت اكس الاختلاف هو في داك التي اللي كتعني تومبليت بالانجلي اللي هو قالب بالعربيه. دونك غادي نسجلو كوم تومبليت اوتوماتيكمون. لاحظوا مزيان، نعاود شنو درت. اونغيستري سو باركورير. الوغ في كيحطو؟ غادي يحطو
غادي يحطوه في دوكيمون، لان الويندوز مبرمج على ان لي دوكيمون كيمشيو لو دوسيي دوكيمون. مي si je change le type de document اللي هو دوت اكس، كيحطو في واحد الدوسيي اللي سميتو موديل اوفيس بيرسوناليزي. il ne faut pas toucher à cet emplacement، ما خصكمش تقيسوا هاد الامبلاسمون. علاش؟ باش كيعرفوا الورد qu'il s'agit d'un dot x d'un document modèle. alors نعطي واحد مثلا غنسميه فورمول، نسميه باغ اكزومبل، غنسميه بالعربيه حيت كندير النموذج بالعربيه. دونك نموذج شي حاجه، نسميه شي حاجه سينيفيكاتيف. انا ما دابا كندير غير اكزومبل. الا كنت كندير الرياضيات ندير نموذج رياضيات ولا شي حاجه. دونك جو في لونجستري. وي سي بون. فين راني دابا راني في نموذج دوت اكس، ما بقيتش في نموذج دوك اكس، في نموذج دوت اكس. سيتادير شنو هو؟ قالب ماشي نموذج. الوغ نسدو، نعاود نفتح الوورد باش نفتح النموذج ديالي. هنا اللي خصني تركزوا مزيان، انا الا غلطتو راه مشى لكم النموذج. باش نفتح النموذج ديالي ما كنفتحوش بالبروبوزي وما كنفتحوش من هنا، كنفتحو من بيرسونيل، وغيبان ليا بوحدو اللي كاين كوم موديل. يعني ان وورد حطو في لومبلاسمون الحقيقي ديالو اللي خصو يتحط فيه باش كيعرفوا بانه يلساجي دان موديل. ركزوا مزيان، ما تقيسوا حتى حاجه، اجيو ديريكتومون البيرسونيل وفتحوا لنا هذا النموذج. غنبداو نعمروا فيه الموضوع. طا شي حاجه، العنوان ما غاديش نبقى نضيع الوقت عاد كنفكر شنو غنكتب، ما كيهمنيش لو كونتوني. لاحظوا راه هذا دوكيمون يعني نموذج قابل للتمديد، يعني نكتب فيه اللي بغيت. مثلا نقدر انسيغي لي فوتو فيه لكن ممكن. انا ما كيهمنيش المحتوى كما قلت لكم، خصكم تفهموني مزيان. ما كنديرش شي حاجه اللي هي كونكريت، ولكن اللي كيهمني هو كيفاش نكري ان موديل ونعمر الى اخره. مي اتونسيون، انا كليكيت على من؟ كليكيت على ان موديل، ولكن هو ما عطانيش الموديل، عطاني ان دوكيمون عادي اللي هو سميتو باغ ديفو دوكيمون 1. يعني ما جاش هو صيفط ليا ورقه من عنده. الوغ ماني نكمل، جو في انغوجيستري هاد الجداده، باركورير، نسميها مثلا المستوى الرابع شي حاجه باغ اكزومبل، المهم شي حاجه سينيفيكاتيف. واخا ندير واحد الدوسيي، في لي دوكيمون اللي نسميه جدادات كتب العربيه. دونك فوالا باش ما يتخرقوليش، ونسميه هذا نسميه مثلا درس شنو مع النشاط العلمي، ما نعرف، الحيوانات ولا شي الاشجار ولا الغابات ولا شي حاجه. المهم على حساب الجداده اللي كونت. دونك انغيستري سي بون طري بيان. نسد، باغي ندير واحد الجداده اخرى اللي كتستند على الموديل كو جي كريي. توجور لونسي وورد، دائما لونسي وورد، نمشي للبيرسونيل، نو با اوبليي، باش دائما كتلقى النموذج ديالك وكيجيك فارغ كيما النهار الاول، ولكن كيعطيك ورقه دوكيمون ماشي هو، لانه هو الا جا هو موديفيتي راه خسرتي النموذج كيبقى نموذج. دونك نعمرو بشي حاجه هذا الى اخره. سي بون، عاود سجلو فيشيي انغوجيستري سو باركورير، نمشي توجور جو شيرش مون دوسيي. هاد المره نسميه شي حاجه جو سي با موا
اونغيستري. سدينا، غنفتح للمرة الأخيرة، نفتح الوورد بيرسونيل. هو ديما كيجيني خاوي، داكوغ. اذا وهكا العمليه كدار، ديما عندك واحد النموذج، ونقدر ندير نماذج ديال المواد اللي كنقري، ولا ندير نماذج. انا ما كنهضرش غير مع الناس ديال التعليم، مثلا نهضر مع اصحاب الشركات يديروا واحد النموذج غومبليغ. المهم كاين واحد النموذج اللي كنستندو عليه. هادي رقم واحد. رقم جوج، هو دابا صافي النموذج اللي مصور، مي واحد النهار بان ليا انني غادي نموديفي شي حاجه في النموذج. يعني مثلا بغيت نزيد شي فئه، شي كاتيجورينا، نزيد شي اهداف ولا شي حاجه اخرى، ولا الوسائل باغ اكزومبل، نزيد الوسائل باغ اكزومبل في النموذج، ماشي في الدوكيمون، في النموذج باش يبقى يطلع لي دائما. هنا كاين طريقه واحده لا تاليه لها. علاش؟ لان كما قلت لكم، كي غندير نفتح النموذج بعدا، كي غادي ندير نفتح النموذج، انا ملي كنكليكي على النموذج، ما كنفتحش النموذج، كنفتح دوكيمون عادي. اذا كي غندير نفتح النموذج باش نموديفي فيه، عندي طريقه واحده لا غير، هو نجي لعند النموذج ونكليكي افيك لو بوطون دروا، نو بروبوزي. هنا غادي نجي هنا نكليكي بلو بوطون دروا، شي حاجه كي فا با، عطانيش لو بوطون دروا. داكوغ، فوالا. هو فتح لي نموذج دوت اكس. نحاول نبدل فيه شي حاجه، مثلا غندير نزيد واحد لالين هنا، نسميها الوسائل. ونورمالمون خصنا نكليكي بلو بوطون دروا، ولكن ما خدمتش. على كل حال غندير اونغيستري، نسد، نفتح الوورد، بيرسونيل، وي سا مارش، يعني خدامه. دونك باش نفتح النموذج بلو بوطون دروا ما خدمتش، ولكن غادي نشوف علاش. باش نفتح النموذج غادي يكون عندي هنا بروبوزي، وحتى هذا كنظن يخدم. لا ما خدمش. دونك شتي على اشكال. باش عرفتيه ما خدمش، غادي تشوف كيفاش طلع لك. دابا هو نموذج، ولكن ما كيطلعش نموذج، كيطلع دوكيمون. حنا بغينا يطلع نموذج دوت. دونك علاش هنا كيطلع؟ يعني ملي كنكليكي هنا نموذج كيطلع لان مشى، الى لاحظتوا مزيان داك لانفوبول، مشى الموديل اوفيس بيرسوناليزي. دونك الا مشينا نتبعوا له الشومان الحقيقي، دونك دوكيمون اوفيس موديل اوفيس بيرسوناليزي هو هذا. دونك الا كليكينا لا كيطلع دوكيمون. اتوندي، دونك دوكيمون اوفيس، هنا كليكي بلو بوطون دروا وندير اوفرير. داكور، هذه هي اللي كنقلب عليها. دونك ملي كتوصلوا لهنا الدوكيمون موديل اوفيس بيرسوناليزي، الا كليكيتي عليه دوبل كليك غيفتح لنا. علاش؟ لان هو الدور ديالو هو كل مره يلوح لي ورقه، دونك كيلوح لي ورقه عاديه. ولكن باش نموديفي فيه نكليكي بلو بوطون دروا وندير اوفرير. هنا كيجي هو كيقول لك انا بدلني دوت اكس. هادي سطروا عليها مزيان، حيت الا ما درتوش هكا ما تعتمدوش على هادي اللي طلعت لي انا قبيله، تعتمدوش على هادي، لان هادي غير كرسي. هادي اوجوردوي، راه غدا وبعدو ما يبقاش اوجوردوي، غادي تلف.
لذلك باش تفتحوها بور لا موديفيي ضروري تمشيو لومبلاسمون الحقيقي ديالو اللي هو دوكيمون موديل اوفيس بيرسوناليزي. وهنا باش تخرج منه ان دوكيمون فيرج دوبل كليك باش تموديفيه هو افيك لو بوطون دروا اوفغير. فوالا ها هو رجعنا دوتيكس. دابا اي موديفيكاسيون درتيها هنا غتبقى لاصقه في الموديل، بينما الا بغيت نكتب جدادة عاديه ندير ان دوبل كليك. هذا هو اللي بغيت نوصلكم قبل ما ندخلوا في المشاريع. اسكو سي كلير؟ واش كاين شي ملاحظه قبل ما ندوز؟ الا كاين شي ملاحظه وي سي سمير قال لي بيان. ملاحظه سواء شفويا ولا في ميساج، شي حاجه ما مفهوماش ما عنديش مشكل نرجع ليها. سي يوسف كتسمعني؟ قبيله يمكن كان عندك ان بروبليم ديال الميكروفون. سي يوسف اكتيفي الميكرو الى عندك مشكل في الميكروفون وشوف. دو توت فاسون الى ما كان حتى شي ملاحظه جو باس لي بروجي ديالنا نحاولوا نكملوهم اليوم باش نمشيو للموديل الثاني اللي هو اكسل. مشات لي لا كونيكسيون. كما قلنا الموديل الثاني ان شاء الله غادي يكون اكسل. بوربورت نخليوه هو التالي. بالنسبه لكم نتوما كنظن دابا انا عندنا واحد التكوين حضوري غادي يكون في الموسنيت على حساب الفورمولير اللي صيفطنا لكم تعمروا. لكم الخيار، بغيتو ديروا معنا الفورماسيون حضوري نتوما الاولى. الا كنتو غير ا ديستونس صافي استوعبتوا المسائل دونك سي با لا بين حتى نعيطوا لكم ليكزامان وصافي. دونك لكم الخيار في الوقت اللي غادي نبداو. كنظن الاسبوع الجاي غادي نبداو. عندنا ان سونتر في تاركيست وان سونتر في الحسيمه. دونك اللي راه عمرتو اللي عمر تاركيست راه عمر تاركيست واللي عمر الحسيمه عمر الحسيمه. نعاود بالنسبه لكم vous avez le choix واش تحضروا ديروا فورماسيون حضوريه يعني تعاودوا هادشي اللي قلنا دابا، سينو الا كنتو استوعبتو سينو فوز اتوندي حتى النهار ديال لي زيكزامان ونعيطوا لكم هذاك الساعات. غادي نصيفطوا لكم عاود واحد لا ليست باش تعمروها كوم كوا انكم يعني غنعيطوا حنا لي زيكزامان واحد انطلاقا من واحد اللائحه اللي غادي نسطروها اللي غايجيو يتكونوا عندنا. نديروا واحد اللائحه باش نبقاو نعيطوا لهم 10 في شاك جور. دونك اون باس لي بروجي ديالنا. وصلنا في البروجي 8. دونك حنا دابا في المشروع 9 يعني بروجي 9 10 11 12 13 5 ديال لي بروجي. نحاولوا بعجاله ناتاكيوهم واخا ما نتعمقش في الشرح. كاين شي حوايج غير غندوز عليها لان ما كتهمش، وكاين شي حوايج اللي نقدر ندقق فيها على اساس اننا نساليو اليوم ان شاء الله كما كانت الاحوال. دونك بسم الله على البروجي نيميرو 9. La tâche numéro 1, la question c'est la suivante. Ajuster les marges de page de façon à la mettre en miroir. يعني هذا السؤال ما كيطلب مني لا سيليكسيون لا باراغراف لا والو. دونك اللي كيطلب مني هو ajuster les marges يعني الحواف de page de façon à les mettre en miroir. دونك ملي كنهضر على لي مارج automatiquement je passe par le menu mise en page. وفي هاد لو موني ميزون باج كيبان لي تو افي اغوش واحد التبويبه سميتها لي مارج. الا كانت هاد لا مارج دوموندي كاينه في لي مارج بروبوزي بار ديفو سي بيان، سينون جو باس
aux marges personnalisées et je cherche. Donc, هنا ما عنديش مشكل. La marge que je cherche, c'est un miroir. Donc là, voilà. Je clique sur en miroir. Donc, نكون جاوبت على la tâche numéro 1 du projet numéro 9. La tâche numéro 2. Ajouter la zone de texte citation à bande en bas de la page de couverture dans la partie centrale et insérer le texte gagner jeu OK إلى آخره. Donc هنا عندي insérer le texte. Insérer le texte. Donc je vais sélectionner et copier de le presse-papier هاد الجملة باش ما نعاودش نكتبها. Copier. نعاود نقرا. Ajouter la zone de texte citation à bande en bas de couverture de la partie centrale. Donc la page هي هذه la couverture. نحاول نكليكي هنا en bas. Attention باش ما تسيليكسيونيوش l'image. حاولوا دائما تهربوا على l'image et vous voyez le curseur qui clignote à côté de l'image. Donc c'est là où je vais insérer la zone de texte اللي سميتها تا يعني حتى نمشي تما نقلب سميت هذاك la zone de texte. Donc pour insérer je passe par le menu insérer et je cherche le groupe texte et zone de texte. غادي نشوف شنو هي la zone de texte demandée. La zone de texte demandée هي citation à bande. Citation à bande. Donc zone de texte citation à bande. Et là que tu vois donc citation à bande. Donc je clique et voilà citation à bande. Mais le contenu ماشي هو هذا غير contenu ديال par défaut كيعطيه الكيورد. مي عقلوا معايا مزيان قبل ما نعيط لهاد لا زون دو تكست جي كوبيي واحد لو باراغراف. دونك ملي كوبيتو جو في لو كولي avec le bouton droit et je cherche collage A et voilà هذه هي الجملة اللي مطلوب مني أنني نكوليها. واش كملت السؤال؟ نو. السؤال كيقول Ajouter la zone de texte citation à bande en bas de page de couverture file dans la partie centrale mais en bas de la page. Donc vous voyez que la zone de texte مراهاش في le bas de page et il n'est pas centré. Donc اللي مطلوب مني بعدا في le bas de page central. Donc هنا لاحظوا مزيان اللي سيليكسيوني مزيان ولكن ملي غندوز البوزيسيون sont indisponibles ما خدامينش. علاش؟ لان ما سيليكسيونيتش لا زون دو تكست. ما حد عندي الكيرسور كي كلينيوط هنا ستادير راني في لو تكست ماشي في لا زون دو تكست. دونك بور ريكوبيري هاد لا فوت غنكليكي على الحواف على لا بوردور بور سيليكسيوني جوست لا زون دو تكست. وهاد في هاد الوقت نقدر الآن ندير لها les positions. Donc la position demandée c'est de la faire هنا en bas au centre. C'est exactement ce que je cherche. Donc نكليكي عليها وغادي تلاحظوا بأن راه هبطت لتحت وتسونطرات فعلا تسونطرات. إلا حسبنا هذه المسافة راه إيتيكال هذه المسافة هذه. Je passe à la tâche suivante toujours du projet numéro 9. Dans la dernière page, mettez à jour la table des matières. وشرحت كثيرا شنو هما اللي في الحصص السابقة شرحت مزيان لي طابل دي ماتيير. اللي ما حضرش معايا نتمنى يحضر معايا في الحضور نزيد ندعم له المفاهيم ديالو في لي طابل دي ماتيير في لي تيتر. أستاذ وي تفضلي. اتوندي نشوف شكون كيهضر بعدا. وي بغيت غير نسولك حيت واحد المره كنسولك سي لطفي على هاد القضيه ديال الكوبي كولي. كنتي قلتي لنا نورمالمون خاصك ما ديرش بالبوطون دغوا وتمشي ديريكت يعني وي اكزاكتومون. لان ملي سولني السي لطفي
كنت بنيت على ما كان متداولا في لوفيس سبيسياليست 2010. ولكن من بعد غادي نتصل بالناس ديال جينيف، المسؤولين في جينيف في الرباط مع الميكروسوفت وكذا، قال لك في هاد لا فيرسيون 2016 من حقك دير كاع اللي كتعرفوا، يعني اللي كيهمهم لو ريزولتا، ماشي قبل 2010 كان كيهمهم لي زيتاب. يعني كتصور معك الا كليكيتي هنا انسيري، ماشي هي تكليكي بلو بوطون طوا، لان السيستم كيحسبها. دابا لا، دابا خصو هو هاد لا زون دو تكست توصل هنا. يعني من بعد غادي نداركو، راه قلتها لكم واحد من بعد داكشي راه داركت، قلت لكم ودي vous pouvez utiliser le bouton droit et vous pouvez utiliser les raccourcis du clavier. المهم توصل للنتيجة، وهذا راه افونتاج. تري بيان، صافي سي كلير. وي شكرا. Alors je compte la tâche numéro 3. Dans la dernière page, mettez à jour la table des matières. وشرحت لي طابل دي ماتيغ شنو هما، وعلى ما كيتبازاو على لي تيتر، وكومون كريي دي تيتر، كومون كريي دي نيفو. هادشي كله شرحتو، درت فيه حصص وحصص تقريبا شي 2 الحصص ولا 3. لذلك اللي ما كانش عنده الحظ يتبع معنا لي تيتر غادي تجي فرص اخرى ان شاء الله. غير دابا ان عندنا واحد لا طابل دو ماتيغ ديجا كريي، اللي مطلوب منها هو لا موديفيي، يعني ستادير ماشي لا موديفي، ستادير لا ميتر ا جور. يعني ابري لا موديفيكاسيون ضروري خصني ندير لا ميز ا جور. دونك دابور جو في شيرشي هاد لا طابل دي ماتيغ كي تومب دو لا باج. لا طابل دي ماتيغ هي الفهرسه، دونك هذه هي الفهرسه. شنو كنعني بالميتر ا جور؟ لاحظوا مثلا كونكليزيون. هنا كونكليزيون سي ان تيتر parmi les titres ديال ان دوكيمون. يعني ملي غنكليكي على كونكليزيون غيديني الكونكليزيون، ملي غنكليكي على دو باج غيديني دو باج في لو تيتر اللي هو الفوقاني. مي بارفوا حتى كنصاوب لا طابل دي ماتيغ ديالي، بحال مثلا هنا في هاد الكونكليزيون غادي نصاوب ان سو تيتر، ووري لكم كيفاش غنديروا السو تيتر. مثلا هنا سو تيتر، هنا لاحظوا مزيان كنهبط بالنيفو، راه ما بقاش في النيفو ديال كونكليزيون باش غيولي ان سو تيتر ديال كونكليزيون. مثلا غنسميه كونكليزيون 1. اوتوماتيكمون il va la considérer. هذا اتونسيون، هاد كونكليزيون لاحظوا مزيان راه في تيتر نيميرو 1. في تيتر نيميرو 1 لاحظوا غير كليكيت عليها اونكادرا لي تيتر نيميرو 1. دونك هذا باش غادي يعتبروا جزء من، يعني في النيفو الثاني ديال كونكليزيون، يعني سو élément ديال كونكليزيون. جو في لو سيليكسيوني اي كليكي سور فوالا. دونك هنا هذا التيتر نيميرو 2 وهذا التيتر نيميرو 1 اللي كيعطيني الانطباع بان هذا عنصر من العناصر ديال كونكليزيون. مي علاش درت هذا الشيء؟ ماشي الغرض ديالي انني ندخل في لي تيتر عاود في داك المثال لي تيتر وفي راسا وهذا لان شرحتهم كثير. الهدف هو ان هاد لا طابل دي ماتيغ كي ايتي ديجا كريي selon un ensemble de titres préparés récemment. جيت واحد الوقت يعني زدت واحد لو سو تيتر ولا ان تيتر، مي لا طابل دي ماتيغ ني با ميز ا جور. الوغ نشوف دابا نجرب. دونك غادي نكليكي هنا، ما نكليكيش هنا. دونك الا كليكيت هنا راه غادي ندوز، يعني غادي نمشي لوليان، جو في سويفغ لوليان. ولكن غنكليكي على لو تيتر ديال لا طابل دي ماتيغ، وهنا غتبان لي ميتر ا جور لا طابل. الا عكزتكم هاد القضيه وما يعني كتكليكيوش ما تخوفوا من شي مشكل، vous faites pas ça, vous passez par le menu référence. وهنا غتلقاو طابل دي ماتيغ et à côté mettre à jour la table. C'est la même chose. Donc mettre à jour la table. غتبان لكم واحد une petite boîte de dialogue. Vous cochez l'option التالية mettre à jour la table et vous cliquez sur OK. Et vous allez voir que le sous-titre qu'on a créé tout à l'heure est ajouté à la table des matières avec le lien qui me montre que le sous-titre se trouve sur la page numéro 5. كندقق في الشرح مزيان، نورمالمون خصني ندوز دغيا، ولكن كندقق في الشرح لان اللي كيهمني انا هو الانسان يفهم، ماشي يحفظ لي زيتاب هكا
وصافي ديالنا الا حطيتي لي زيتاب راه غيتنساو لك الكارونتي ديال 48 ساعه كما كنقول دائما. ولكن الا شرحت مزيان وفهمتوا شنو المقصود ليطاب ماتيير كومون ميطراجور وعلاش ميطراجور، الانسان كيرسخ المفاهيم ديالو وكيبقى داكشي عالق في الذهن لمده طويله جدا غير كونديسيون دو براتيكي سوفون. الوغ ماتش tâche numéro 4. Dans la dernière page, صافي نقرا la dernière page, je cherche l'emplacement. La dernière page, voilà. Donc خصني نحيد هادشي باش ما نديرونجيش هادشي اللي غزيدتو للشرح. Voilà. Dans la dernière page, sous le titre conclusion اللي هو هذا، وهنا الكيرسور كيكلونيوتي exactement sous le titre conclusion. Je vais insérer le contenu du fichier conclusion docx situé dans le dossier objet des projets. هادشي هاد السؤال كيتكرر بزاف، شي 4 ولا 5. دونك شنو غادي ندرج هنا؟ غندرج واحد المحتوى ديال واحد لو فيشي وورد كي سو تروف في واحد لو دوسي اوبجي اللي هو غالبا كيكون في لو دوسي دوكيمون اللي هو باغ ديفو ديال ويندوز. Alors pour ajouter le contenu d'un fichier doc ou bien d'un fichier PDF ou bien d'un fichier RTF ou bien d'un fichier texte, on passe par le menu insérer et à droite on a le groupe texte où on a les objets à insérer. Donc ce qui est demandé c'est d'insérer un texte d'un fichier. سميت هذا الفيشي mais d'abord nous devrons se retrouver dans le dossier objet des projets اللي هو objet des projets هو هذا. cliquez عليه double clic et là je vais trouver mon document nommé conclusion docx et on clique sur insérer. وبالتالي شنو غيوقع جا المحتوى ديال الدوكيمون، ماشي الدوكيمون، جا المحتوى ديال الدوكيمون الكونتوني اللي مكتوب فيه لداخل. La tâche numéro 5, et je crois que c'est la dernière du projet numéro 9. Inspecter le document et supprimer tous les données XML personnalisées que vous trouvez. Donc, maintenant inspecter toujours fichier اللي غندوزو البيك ستاج مسرح العمليات اللي بغينا نقولوا. وفي لي زانفورماسيون غنلقى انسبكتي دونك نكليكي على هذا لو بوطون انسبكتي لو دوكيمون وي فوالا تفتح واحد لا بواط دو ديالوغ اي جو في لانسبكتي. يعني غادي انسبكتي هي بحال اللي راقبوا ولا فتشوا ولا المهم. لاحظوا هنا شنو اللي غادي نسبريمي لي دوني اكس ام ال بيرسوناليزي. وكان عندي الوقت نشرح لكم شنو هو الاكس ام ال في الوورد، ولكن الا دخلت فيه غادي نديفيكم بزاف. ستادير من الاحسن نطبق المراحل وحتى تجي شي وقت ان شاء الله ونشرحوها. دونك سوبريمي تو اي فيرمي. صافي هذا هو الجواب على السؤال رقم 5 في البروجي 9. et je vais soumettre le projet et je passe au projet numéro 10. احنا قررنا tâche numéro 1 في le projet numéro 10 et vous allez remarquer que un autre document qui s'est affiché ماشي هذاك اللي كنا خدامين عليه. كما قلت لكم انا chaque projet عنده un document spécial pour la pratique. Alors tâche numéro 1, sélectionnez la première section du texte, le collège américain of basketball حتى التيرمينال سكور في كيسالي في élevé. يعني كيبدا بلو كوليج امريكان وكيسالي في élevé. شنو غندير دابا ملي غنسيليكسيونيه؟ شنو غندير له؟ je vais modifier la mise en page pour la mettre sur 2 colonnes. يعني جوج الأعمدة بحال داك الجورنالات هادي شحال. La mettre sur 2 colonnes et avec un espacement de 0,8 cm. L'espacement هو ملي كيكون عندي جوج الأعمدة
فحال داك العمود الشعري، فحال الشعر كيكون بيناتهم ما بين البيت شنو نسميوه الصدر والمقام ولا ما شنو، كيبان بيناتهم واحد الفارق. الصدر والعجوز كيبان بيناتهم واحد الفارق. هذاك الفارق هو ليسباسمون، يعني ما بين لا كولون الاولى والثانيه، هذاك هو ليسباسمون. شكرا سي نور الدين، شكرا. هكا بهذه الطريقه. العفو سي محمد، نتفاعلوا شويه ياك؟ نتفاعلوا ميم طون. الانسان كتغيب عليه حوايج بعض المرات، طبيعي. دونك شي اللي يختص في شي حاجه يفيدنا، ماشي مشكل. الوغ ce qui est demandé ici, c'est le titre, le collège américain qui se termine par élevé. Donc اللي هو هذا. وهو شنو هو سيكسيون. غير واحد الاشاره. هنا راه بان لكم ديريكتومون، بان لكم هذا سي ان سيكسيون، بان لكم دغيا. ولكن الا ما بان لكمش دونك خصكم دوزو بار انسيري. Non, c'est pas inséré, par accueil. Et rechercher, atteindre. اي حاجه بحال لي سيكسيون، بحال لي سودوباج، بحال لي تيتر، بحال لي سينيي، بحال لي كومونتير، كلهم كتقلبوا عليهم اتاندر. دونك جو في اتاندر لا سيكسيون. بما ان لا سيكسيون معروفه عندي لو كوليج، دونك دير غير سويفون. نشوف دابا، نشوف واش داني ليها. فوالا ها هو داني ليها فيرمي، دونك داني ليها مباشره، وحط حتى الكيرسور وحطو هنا. دونك شنو اللي مطلوب؟ شوفي لا سيليكسيوني دابور. شوفي غتنتهي في إلوفي، كتنتهي هنا في إلوفي. هنا شي واحد غيقول لي اون سيليكسيوني ليماج، ماشي مشكل، ما تهتموش بها، ضروري خصها تسيليكسيوني لان لان لابياج ديال ليماج هي اللي فرضت علينا باش نديرو هاد لا سيليكسيون. شنو اللي مطلوب هو ان هاد لو تكست غنقسمو لدو كولون، وما بين دو كولون وما بيناتهم كاين واحد ليسباسمون ديال 0.8 سنتيمتر. الوغ بور سو فير لي كولون، لي ميزون باج، لي مارج، لي زوريونتاسيون كاينين كلهم ميزون باج. هنا عندي كولون، دونك نكليكي على كولون. هو قال لك غير دو كولون، كان بامكان كليكي على دو كولون صحيح، ولكن راه كاين واحد الكريتير واحد اخر، دو كولون افيك ان اسباسمون. ستادير كو هاد الكليك هنا ما غايش ينفعني، اللي غينفعني هو اوتر كولون باش تفتح واحد لا كولون كو جو في لانتيروجي سولون لي كريتير دوموندي في لا كيستيون. دونك دو كولون ها هما غيتكتبوا هنا جوج، مي ليسباسمون هو كبير، دونك خصني نغيدويه 0.8 et je valide donc les conditions OK. Et vous allez voir que le texte sélectionné est divisé maintenant à deux colonnes, et ما بين les colonnes هنا واحد l'espacement ديال 0.8 سنتيمتر. وباش نبرهن لكم بان l'espacement راه هو هذاك، دونك سي جو لوغمونت غتلاحظوا بانه il va s'étendre ل 1.5 الى اخره. دونك نرجعوا 0.8. شي حوايج كنشرحها ما تدخلوهاش، il faut pas la considérer في l'examen. يعني ما غديروش هاد العمليات اللي كندير دابا، انا غير بوغ جوستيفيي ولا بوغ اكسبليكي شي طاش. Tâche numéro 2. Sur la dernière page, à gauche du titre étape 3 Read Workshop de Boston, je vais insérer un pseudo-page mais de type habillage du texte. Donc je vais chercher l'étape numéro 3. Et qu'il y a l'étape numéro 3, la dernière page. La dernière page. Donc la dernière page, étape numéro 3. Étape numéro 3. Je te maladie de la recherche. Il y a dit. Donc étape numéro 3. Read Workshop de Boston. À gauche. Donc je vais positionner mon curseur à gauche. شنو غندير؟ جو في انسيري ان سودو باج. ان سودو باج موجود في ميزون باج، يعني ما غاديش نقلب، لان لا كيستيون السابقه
خدمت على ميزون باج بقى جات هي هذه. دونك ميزون باج pseudo page. Le type de pseudo page demandé c'est l'habillage de texte. Ouais. Voilà. La tâche numéro 3. Dans la dernière page, sous le titre pour aller plus loin, donc نقلب على هذا le titre pour aller plus loin. كتلاحظوا الطريقه باش كنخدم انا ما كنكملش لا كيستيون، كنقلب على لومبلاسمون اللي مطلوب لي عاد نجاوب. دونك بوغ الي بلي لوا هو هذا. شنو مطلوب هنايا؟ مطلوب هنا ترانسفورمي on liste les paragraphes capitales du cubique ligue حتى لين حتى l'équipe de France. اكزاكتومون هي اللي كتبدا بكابيتال وكتسالي في ليكيب دو فرانس. مزيان لاحظوا مزيان، قلبت على لامبلاسمون سيليكسيونيت، عاد غادي نعاود نرجع نشوف انا شنو هي سكي دوموندي في لا كيستيون. هنا غادي نشوف appliquer une puce personnalisée créée à partir de l'image vérification GPG située dans le dossier objet des projets. دونك هنا غندير واحد لي بيس ولا الارقام ولا، وقلنا بان لي بيس موجودين في لو موني اكاي، ولي بيس هما هادو لي بيس العاديين ولا بحال هكا، ولكن اللي مطلوب عندي انا ماشي بيس عاديين، واحد ليماج اللي هي بيرسوناليزي سميتها فيريفيكاسيون جي بي جي سي ان تيب دي زيماج في كاين توجور في هذا لو دوسي اوبجي دي بروجي. دونك هنا غنخلي هادشي كله ونكليكي على ديفينير اون بيس، مي سكي دوموندي سي ليماج. دونك غنخلي لي سامبول نمشي لي زيماج، ملي غنمشي لي زيماج فوالا. الا كانت عندي لا كونيكسيون انا غادي يقول لي واش تقلب في الوان درايف في التطبيقات السحابيه ولا انا ما عنديش لا كونيكسيون، يعني انه المفروض ان ما تكونش عندي لا كونيكسيون، ماشي بالضروره. دونك غندير باركورير، نو ماشي باركورير، هاد باركورير هادي ديال وان درايف غندير ابارتيغ دان فيشي اللي عندي في الديسك دور ديالي. غيتفتح لا بواط دو ديالوج انسيري اون ايماج. toujours je cherche document et le dossier objet des projets. شمن ايماج فيريفيكاسيون جي بي جي اللي هي هادي انسيري، فوالا هي طلعت لي هنا اوكي فوالا. دونك جي انسيري واحد لا بيس، واحد لي بيس عباره على واحد ليماج بيرسوناليزي من الديسك دور ديالي. La tâche numéro 4. Appliquer l'effet artistique photocopie à l'image sur la dernière page. Donc, on va regarder l'image qui se trouve dans la dernière page. Je vais appliquer عليها. On va appliquer عليها l'effet artistique سميتو photocopie. Donc, هنا في le menu mise en forme وهنا في l'onglet ou bien في le groupe ajusté كاين افي ارتستيك. شمن افي؟ فوتوكوبي اللي هو هذا فوتوكوبي. راه كتلاحظوا غير كنحط الكيرسور جو سيرفول لو كيرسور كاين واحد لانفوبول كي ميكسبليك لي تيب ديال اي حاجه. فوالا la tâche numéro 5 et je crois que c'est la dernière dans le projet 10. Dans la dernière page, changer la couleur des bordures de l'image en sélectionnant bleu, accentuation 1, plus sombre 25%. Donc, les critères bleu, accentuation 1, plus sombre 25%. نلقاهم في le tableau des bordures, de la couleur des bordures. Donc, j'ai déjà l'image sélectionnée. ما حتاش عاد نعاود sélectionner. عندي bordure de l'image. Donc bleu غادي نهبط هذه باش نقراو لي كريتير مزيان. Donc bleu هنا نشوف
دونك بلو اكسنتياسيون ان بلو كلير 80%. انا خصني غير 25%. دونك هنا غتجي هابطه 60 40 25%. دونك غادي تكون هي التاليه، هي هذه 25%، هي هذه باش ما نبقاش تالف. كتبدا ب 80 وهي هابطه. دونك هي هذه اكزاكتومون. سوميتر لو بروجي. Tâche numéro 1 le projet 11. Configurer la fonction. Et vous voyez que j'ai changé le document. Bien appliquer les tâches du projet numéro 11. Alors, configurer la fonction correction automatique afin de remplacer UV par UVAH. بلا ما نعاود ننبهكم مرة أخرى، ملي غنبغيو نكتبو شي حاجة il faut respecter la casse. يعني إلا كانت ماجيسكول ماجيسكول، إلا كانت مينيسكول مينيسكول، كانت أو أكسون أكسون، هادي هي اللي كتسمى respecter la casse. Configurer la fonction correction automatique afin de remplacer UV par UVH. شنو كيعني هاد السؤال؟ كيعني أنه كاع لي دوكيمون ديالي، ماشي غير هذا، لي دوكيمون اللي غنكتب من بعد، او لا انني كتبت شي دوكيمون ودرت كثرت فيه هذا المصطلح او في، مي من بعد غادي نعرف بان ما خصناش ندير او في، خصني ندير او في اش اش. عندي دوكيمون، يعني هذا المصطلح ما بقاش خدام، هذا هو اللي خدام. دونك باش نخلي الوورد انه فيما لقى شي او في يرومبلاسيه، يصحو ماشي رومبلاسي، يصحو بفي بي اش، خصني او في اش، خصني ندوز البلاك ستايج فيشي وندير اوبسيون فيريفيكاسيون، اوبسيون دو كوريكسيون اوتوماتيك، et là je vais écrire UH en majuscule, il faut respecter la case, qui va la remplacer par UH AH. هاد العملية كتعني اش؟ كتعني الوورد ما باقيش ها؟ او في، وي او في ماشي مشكل. هذا راه انا غلط دابا، يعني انا في الامتحان غيعتبروا لي غلط، لذلك خص الانسان يركز. دونك او في حتى هنا او في. دونك هنا شنو كيعني؟ كيعني ان وورد ما بقاش عاد يعرف هاد او في، كتب له نتا او في هو يرجع او في اش، يعني تصاوبت له في الباك ستايج ديالو ماشي في الدوكيمون اكتويل. دائما كيصححها. نقدروا نديروا واحد العمليه نشوفوا واش تنجح ولا لا. Mais avant, il faut valider en cliquant sur OK. Une deuxième fois sur OK. شوفوا أنا مثلا غادي نكتب EV. اش كتلاحظوا اش كيدير معايا؟ أنا غنكتب غنكتب EV. أنا كتبت EV ياك كتشوفوها، ولكن ملي غنجي نكتب لو مود الثاني كيصحوا اوتوماتيكمون. هذا هو لا كوريكسيون اوتوماتيك. بحال مثلا باش تفهموا اكثر غادي ندير واحد ليكسيبسيون واحده اخرى. دونك فيريفيكاسيون كوريكسيون اوتوماتيك. باغ اكزومبل انا كنت خدام في تاركيست، مي جبرت راسي خدام في الحسيمه، دونك ما خصني نتعود على الحسيمه، ولكن مولف مع تاركيست. دونك غادي نغلط نكتب شي مره تاركيست، الوورد غيقول لك ما تخافش اسيدي غير كتب تاركيست ديالك. ولاحظوا مزيان غنكتب تاركيست هنا باغ اكزومبل. ملي غنجي نكتب كلمه اخرى غيحولها للحسيمه اوتوماتيكمون. واش فهمتوا البرانسيب ديال لا كيستيون؟ يعني صافي عنده في البيك ستايج ديالو. هذا راه بيك ستايج، هذا راه فيه تقريبا الا بغيت نفهموا غير بيك ستايج راه عندنا تقريبا فيه شي 6 الحصص ولا 7. وهذا هو المصنع، هذا هو المصنع ديال الوورد. من هنا كاع العمليه ديال الوورد كتموديفا من هنا وكتريغل من هنا. La question, la tâche numéro 2, le projet 11. Réduisez d'un niveau les paragraphes I
et 1 et 2, petit 1 et petit 2, dans la liste, les paragraphes résultants doivent devenir A et B. هاد السؤال فيه جوج ديال لي كريتير. Premier critère, c'est de réduire le niveau. وانا هضرت على لي نيفو. شنو هما لي نيفو؟ النيفو هما المستويات في لي تيتر. Par exemple غادي نكتب هنا تيتر 1 تيتر 1 وغنعطيه واحد النيفو رقم 1. فوالا ملي غنرجع للسطر ندير طابيلاسيون ونكتب باراغراف 1 ونعطيه تيتر 2. شنو كتعني هاد تيتر 1 هنا وتيتر 2؟ كتعني بان هذا لو تيتر الاصلي وهذا الفرعي ديال الاصلي اللي هو هابط بواحد النيفو. هادو هما لي نيفو. دونك لا كيستيون سي كلير دابا. لا كيستيون سي كلير هو نقلب على ليست بعدا هي هادي فين هي داك بتيت 1 هادي بتيت 1 اي 2. غنلاحظوا مزيان هاربة على لو تيتر 2 وهي شوف فين هي. يعني شحال ديال لي طابيلاسيون كاين؟ يعني كاين 3 نيفو جو كوا. اللي مطلوب هو نغيدويزي لو نيفو يعني ترجع شويه للور وفي نفس الوقت ما يبقاش بتيت 1 بتيت 2 تولي A et B. Alors pour ce faire je vais sélectionner هذا non باش ما نغلطش نسيليكسيوني غير هذا. فوالا اكزاكتومون ونمشي لي بوس هنا وغنلاحظ ياش لي بوس نمشي لي نيفو موديفي لو نيفو. شوفوا مزيان شنو كندير. نعاود باش ما تلفوش. جيت هنا النيفو موديفي لو نيفو وشوفوا معايا مزيان. عندي A1 عندي A عندي I. هذه جات في تروازيام نيفو هي اللي سيليكسيوني. لون اللي مطلوب مني هو نغيدويزي دا النيفو نرجع للور غيولي في نيفو 2. لاحظوا مزيان راك حسيت على اليسار مبقاش في نيفو 1 وخصني نرجع كذلك. باش نعطي لها داك A B C اللي مطلوبه مني. دونك دابا اولا رجعت بواحد النيفو. ثانيا جي موديفي لي بوس A B. Tâche numéro 3, toujours le projet numéro 11. Incluez les deux derniers paragraphes. La première ligne contient le nom qui est un numéro à 8 chiffres. Dans la liste numérotée, poursuivez la séquence de numérotation existante. اللي مطلوب في هذا السؤال هو inclure c'est-à-dire reproduire les deux paragraphes. هذا les deux paragraphes فين هما بعدا باش تعرفوا فين كنهضر على هاد les deux paragraphes اللي كيبداو بلو بروميير لا بروميير لين وكينتهيو في شيفر. دونك هادو كينتهيو في لا بروميير لين وكينتهيو في النيميرو دو 8 شيفر. شنو غندير لهادو غادي نانكلي لي دو ديرنيي باراغراف باش les séquences de numérotation existantes. Attention عندي هنا déjà عندي قبل منها واحد لا numérotation في واحد لا liste qui commence par 1 2 3 4 5. دونك دابا تقدروا تفهموا شنو مطلوب من السؤال. اللي مطلوب من السؤال هو
poursuivre la numérotation. يعني إلا كان وصلنا ل5 هذا الباراغراف الأول غيكون 6 الباراغراف الثاني غيكون 7 هذا هو poursuivre la numérotation. كي غنديرو لها ما غنسيليكسيونيش اولا جو في reproduire الاول نكليك على هذا النيميرو 1 فوالا شوفوا مزيان خصني نكليك على نيميرو 1 باش كيتسيليكسيونيو غير لي نيميرو. ركزوا معايا مزيان هنايا علاش كليكيت عليهم باش ندير لهم reproduire la maison forme. ملي غندير reproduire la maison forme عاد غادي تبان لي واحد الشطابه في يدي اللي بها جو في reproduire ce que j'ai copié في la maison forme ديال الاخرين. il va poursuivre la numérotation ديال la liste précédente. دونك 5 6 7 ولا ولكن ركزوا مزيان à sélectionner les numéros. Ou bien je sélectionne les numéros, je me positionne sur l'axe du numéro et je fais un double clic, comme ça. Ou bien بعد sélectionner, je vais reproduire la maison forme et je cherche les paragraphes fin غادي ندير la poursuite ديال la numérotation précédente. Ça fait maintenant نجي هنا ندير reproduire نجي هنا كذا فوالا ولينا في 8 في 9 يعني غادي هو كي poursuit la numérotation qui est reproduit par la maison forme. La tâche numéro 4. Dans la dernière page, supprimez toute la maison forme appliquée à en date du 11 décembre 2017 dans la dernière page. Donc je vais chercher le titre en date du 11 décembre 2017 اللي هو هذا عنده واحد لا ميزون فورم ماشي وحده. هذا كان كحل ولا اورانج كان لا طاي 8 ولا 12 كان ماشي كغا ولا كغا كان ماشي ايطاليك ولا ايطاليك. دونك هذا سي ان انسومبل دي ميزون فورم. كيفاش غنحيدهم دقه واحده يرجع للاصل ديالو ساهله. اون سيليكسيونون لو تيتر et en passant par le menu accueil et في لو جروب بوليس كاين عندي واحد مع واحد لاغو. il suffit de cliquer sur l'icône effacer toute la mise en forme فهو رجع للاصل ديالو رجع كما كان مسكين 11 ما كاين لا كغا لا سوليني لا والو. ولكن لاحظوا قبل كان 12 كرا ايطاليك اللون مغاير. دونك غير كليك على هذيك كاع داك لي ميزون فورم ما بقاوش. La tâche numéro 5 et la dernière le projet 11. Dans la dernière page, mettez le texte calendrier et programmation annuelle en gras et appliquez-lui un trait de soulignement épais bleu pour mettre la taille de la police à 14. هذا سهل جدا هي قضيه ديال لا ميزون فورم عاديه. mais je cherche d'abord calendrier et programmation. c'est un texte calendrier et programmation اللي هو هذا calendrier et programmation annuelle. donc je vais le sélectionner et في لا ميزون فورم كاينه في accueil في le groupe police. اولا نبدا معاه donc en gras. je vais lui appliquer un trait de soulignement épais bleu. لاحظوا مزيان هاد السولينيوم الا كليكيت عليها راه كيعطيني باغ ديفو اون لين نوار. مي سي جو كليك سور لا بتيت فلاش هنا غادي يعطيني مجموعه ديال الحوايج اللي غادي نختار منها. دونك سوليني ايبي فين هو ايبي اوتر سولينيوم. باش غتعطيني هادي شي حاجه سولينيومون
عطاتنيش épée. دونك بلا ما ندخل هاد لابواط دو ديالوغ جو شيرش جوست هنا. دونك سوليني épée دوبل سوليني، نقرا غير لانفوبول. فوالا هو هذا سولينيومون épée. نكليكي عليه مي سولينيوم épée بلو. ما ننساش نختار لا كولور اللي هي بلو. بلو عاديه ما فيها لا اكسونتياسيون لا والو، بلو راها في التالي يعني ستوندار. من بعد لا تاي ا 14. ما تنساو حتى حاجه مع هاد لا ميزون فور. دونك اون غرا un trait de soulignement épais bleu et la taille 14. Soumettre le projet numéro 12, tâche numéro 1. Appliquer le jeu de style informel du document. Le document كامل بمعنى ما غنسيليكسيوني ما والو، نمشي لكرياسيون ونقلب على لو ستيل نومي فورمال. نبقى نحط غير لا سوري informel هو هذا. On clique عليه et je passe. En bas de la première page, dans la partie centrale, paramétrer l'interligne de nom de la société, adresse et code postal ville à exactement 14 points. Donc j'ai déjà 3 lignes, bien 3 titres. Nom de la société, adresse et code postal. فين هما en bas. Attendez, je cherche les titres en bas de la page. هما هذا. علاش دابا انا قلبت هكا ما قريتش السؤال مزيان. اون با دو لا بروميير لا بروميير باج انا كنقلب لتحت. لا بروميير باج اللي هما هاد نون دو لا سوسيتي. لا باش نسيليكسيونوهم ثلاثه. دونك نون دو لا سوسيتي ادريس كود بوستال فيل. دونك خصني نقرب لا سوري للفوق حتى تبان لي واحد السهم اسود كما كتشوفوا. نكليكي دونك كوم سا جو في سيليكسيوني لي 3 زيليمون في نفس الوقت. اللي مطلوب هو جو في ابليكي ان انترلين، واحد التباعد ما بين الاسطر. كتشوفوا تما راه قريب هذاك قرابين بيناتهم. دونك خصني نبعد بواحد المسافه اكزاكتومون اللي كتساوي 14 بوين. 14 بوين يعني 14 بيكسل. يعني 14 بيكسل الى اعتبرنا 32. دونك ما كاملاش 1 سنتيمتر، نص سنتيمتر وشي حاجه. دونك باش نحولو مازال عاود الى جاتنا الفرصه نهضروا على لي بيكسل و لي بوين ولا. Alors pour ce faire, je passe par le menu accueil. ولكن après la sélection وفي le groupe paragraphe عندي la boîte de dialogue paragraphe. حيد هاد الشي هنا. وعندي في ليسباسمون انترلين. مي اش من نوع ديال الانترلين اللي هو اكزاكتومون 14 بوين. اي جو فاليد. غتلاحظوا تبعدت غير شويه 14 بوين. خدم بلي بوين كندوز ولات بوين يعني غير جوج لي بيكس جوج النقاط. tâche numéro 3. Dans la partie droite de la dernière page sous la photo, insérer le contenu du fichier. عاود نفس السؤال تعاود. Insérer le contenu du fichier liste dérivière ODT situé dans le dossier objet des pages. فين هادشي؟ Dans la partie droite de la dernière page. La dernière page. فين؟ sous la photo. Sous la photo. اللي هي هذه. دونك نحط الكيرسور هنا الكلينيوت ici. Insérer objet. نو غلط. اتونسيون هادي خصني ننبه لكم ليها. ما تكليكيش على اوبجي، لان كليكيتي على اوبجي غتفتح لك واحد لابواط ديالك ما عندكم ما ديروا بها.
وثقيله لان لي زوبجي راني كنهضر على لوبجي، راه كنهضر على الصوت، على الفيديو، على بزاف د الحوايج، ماشي باش غتعطل. دونك حطاتو مزيان، كليكيو على لا بتيت فلاش وعاد تكست. شمن تكست اللي سميتو ليست دي ريفيير. سي كوا دي ريفيير عاوتاني؟ دونك هو هذا اي انسيري. فوالا هو انسيرا هنا، هو انسيرا هنا. طاش نيميرو 4. هذيك دو ريفيير اسمها. وعلاش لاصقه؟ كتبان لاصقه دو ريفيير. لاصقه واحد ما دايرينش ليسباس. ايوا صافي دو ريفيير. ودابا واضحه دو ريفيير هو الجداول، هو الانهار. لان بانت لي في شكل هذه الجمله، هذه الكلمه ما عمر سمعت دي ريفيير. الوغ دون لا ديرن هي هذه. دونك جو باس صافي سالينا مع البروجي 12. سوميتر لو بروجي. Tâche numéro 1. Appliquer le style élevé aux rubriques, les premières éditions en page 1 et un concept proche du rallye d'Ali Dakar en page 2. هنا دابا عطاني جوج ديال لي تيتر، جوج لي تيتر اللي غنابليكي عليهم واحد لو ستيل سميتو élevé. عندي بزاف طرق. لو تيتر نسيليكسيونيهم en maintenant la touche contrôle او نخدم هاد لا reproduction reproduire la mise en fond. دونك السهل هو نسيليكسيوني لي دو على فوا. دونك لي بروميير ايديسيون ها هي، دونك نسيليكسيونيها et je maintiens la touche contrôle pour chercher un concept proche. لاحظوا راه انا عندي اليد الاخرى محطوطه على لا توش كونترول باش ما تمشيليش لا بروميير لا سيليكسيون الاولى. دونك هي هذه ان كونسيبت بروش دو رالي، ان كونسيبت بروش دو رالي هي هذيك. دونك جو في لا سيليكسيوني اوسي. دونك دابا صبحوا عندي بجوج بهم سيليكسيوني. شنو غندير؟ جو في ابليكي لو ستيل élevé. دونك هادو هما لي ستيل. نفتح هادي ونقلب على لو ستيل élevé اللي هو هذا ستيل élevé. دونك نكليكي عليه et comme ça ça fait j'ai répondu à la question numéro 1. Tâche 2. En page 1, convertissez le tableau en texte séparé par des tabulations. نقلب على الطابلو اللي هو هذا. هاد الطابلو راه عادي، ما معنى عادي؟ فيه لي كولون، فيه لي لين، فيه لي تغي، فيه لي بوردور، فيه الاسطور، فيه داك الخطوط عادي. مي اللي مطلوب دابا هو ما يبقاوش فيه هاد لي بوردور، هاد الخطوط كاع غيوليو غير كلمات تابيلاسيون، يعني كلمات سيباري بار تابيلاسيون. انا شرحت لكم شنو هما لي تابيلاسيون. نعاود نعيط على الكلافي فيزيوال، هو هذا الكلافي فيزيوال. لاحظوا مزيان، إلا بغيت نكتب هنا كلمات، نكتب مثلا محمد وننتقل ماشي بإسباس، إسباس غادي ننتقل غير بإسباس، ولكن إلا بغيت نمشي نقص السيلول كاملة نكليكي على الطاب، لا توش طاب، هذه هي طابيلاسيون. شوفي لاحظتوا نكتب شي حاجة عاود نكليكي على طاب، نكتب شي حاجة نكليكي على طاب et ainsi de suite. Donc ce qui est demandé في la question c'est que هاد لا طابل يتحيدوا لي بوردور وما بين لي كولون يكون لا tabulation. Alors pour ce faire, d'abord il faut sélectionner le tableau en cliquant إما في الوسط ولا تكليكي هنا. سي لا ميم شوز، ولكن غالبا نتوما غادي تستعملوا هاد القضية، غتجي تكليكي هنا، ولكن خصكم تيقنوا بأن كاين ان كيرسور كي كلينيوت au centre ou dedans à l'intérieur du tableau. إلا ما شفتيش هاد الكيرسور كي كلينيوتي راه ماشي سيليكسيوني. وباش غتعرف راسك واش سيليكسيوني ولا لا، بهاد لو موني كي اباري سي كرياسيون ديسبوزيسيون، يعني الا كليكيتي في الخاوي راه ما كيبقاوش. فوالا ما بقاوش. شنو درت؟ فين هو الدوكيمون؟ ما بقاوش هاد لي مون، ولكن ملي كليكي في الوسط كيبانوا هاد لي موني هنا. الوغ شنو اللي مطلوب مني هو نكونفيرتي لو تكست. دونك هنا في كرياسيون
disposition plutôt, disposition كاين convertir en texte شمن نوع ديال السيباراسيون اللي ما بين لي سيدي هو التابيلاسيون. الى طلبوا منكم لي بوين فيرغول كليكوا على لي بوين فيرغول، طلبوا منكم ان ماركور دو باراغراف ديروه. المهم يطلبوا منا التابيلاسيون دونك اون فاليد سور اوكي. وهنا غتلاحظوا بان ما بقاوش لي بوردور لي لين هوريزونتال ولا لي لين هوريزونتال ولا لي لين فيرتيكال ما بقاوش، ولا التابيلاسيون. هاد السهم هذا اللي كتشوفوا راه ما غيبانش عندكم نتوما، حيت هذا جو لي افيشي باغ سي لا تروازيام فوا اللي غادي نشرح هذا. دونك فين مشينا اوبسيون اوبسيون افونسي نو سي با افيشاج بليتو افيشاج وي افيشاج. عندي التابيلاسيون هنا كوشيتها داكشي باش كيبان لي هاد السهم. دونك نحيدها وندير اوكي صافي ما غيبقاش يبان هاد السهم، غيبان غير تابيلاسيون خاويه. Tâche numéro 3. En page 2, sélectionnez la phrase, elle est désormais connue. Telle des liaisons très courtes. Là, la deuxième page. Deuxième page, la première et la deuxième. Voilà. Elle est désormais très courte. ملي غنوصل لها ونسيليكسيونيها عاد كنقرا لها راحتي السؤال. Sélectionner et déplacer là après le texte dont elle porte officiellement le nom depuis 2011. Déplacer mais sans la mise en forme en italique. لاحظوا مزيان هذه الجملة هذه مكتوبة en italique يعني بهادي يعني مائلة en italique مائلة. دابا هذه خصني نكوبيها نقطعها من تما ونديها لواحد البلاصة أخرى ولكن بلا ما تمشي لي ايطاليك. هذا هو المفهوم ديال السؤال. Alors pour ce faire je vais بعدا la couper ونقلب على هاد dont elle porte. فين هي dont elle porte؟ dont elle porte deuxième page numéro 1 page numéro 2 هي هذه. نهبط هذه شوية dont elle porte شتي المشكلة دابا باش تبقى تقلب هكا غادي دير لنا المشاكل. وفي لا دوزيام باج نعاود نقرا السؤال dont elle porte officiellement بلا ما نحرك راسي. غادي نسيليكسيوني ولكن دابا الا كوبيت نسيليكسيوني بعدا نقلب عليها في كاينه كونترول سي rechercher normalement خصها تبان هنا كولي recherche ما بانتش. اتونسيون لا تركز شويه. اون باج 2 احنا في لاباج 2 page 2 هي هذه. sélectionnez la phrase elle est désormais connue. هذيك راه لقيناها. يعني هذاك elle est désormais connue. حنا لقيناها وقطعناها. اتونسيون قطعها كانت هنا مزيان. et déplacez là après le texte dont elle porte officiellement le nom. دابا داك لو تكست فين هو dont elle porte officiellement اللي كينتهي 2011. دونك ساهل نقلب غير على 2011
2011 دونك غتكون هنا صافي حنا لقيناها ها هي. دونك دون تيل بورت اوفيسيالمون لو نون دوبوي 2011. فين غادي نسيليكسيوني واش قدامها ديبلاسي لو تكست دون ديبلاسي لو تكست ديبلاسي لا ابري دونك ابري دونك غندير نجي هنا نكليكي هنا. هنا خصني نكوري داكشي اللي قطعت بلاتي بعدا نمشي نكوبي هاد الجملة نمشي نكوبي عاد نمشي لهنا لهاد لومبلاسمون ونكولي افيك لو بوطون دوا. مي انا عندي بزاف دي زوبسيون دو كولاج اللي خصني ندير هو هاد الاخريه باش نكوليها نكولي غير لو تكست بلا لا ميزون فون، يعني غادي تجي ولكن ماشي مائله ماشي ايطاليك. هذا هو اللي مطلوب في هذا السؤال. Tâche numéro 4. En page 2, modifier les couleurs du Smart Art en plage de couleurs vives 2 à 3 et changer le style en effet moyen. Donc le Smart Art بايرين هما هادو هما لي Smart Art هما هادو. Donc il faut le sélectionner. لاحظوا مزيان لا سيليكسيون، لاحظوا مزيان راه خصك تسيليكسيوني à l'extérieur باش ما تسيليكسيونا حتى شي إيليمون، غيتسيليكسيونا له يعني الإطار اللي هو كامل. دونك هنا عندنا كرياسيون اي فورما. في كرياسيون شنو اللي مطلوب في السؤال؟ مطلوب في السؤال modifier les couleurs de Smart Art en plage de couleurs اللي سميتها couleurs vives 2 à 3. Donc voilà les couleurs. Vives 2 à 3 هذا غير فيف، هذا فيف 2 à 3 هو هذا. وفي نفس الوقت changer le style en effet moyen. Donc les styles en effet moyen en effet intense en effet moyen هو هذا. C'est bon. C'est la dernière tâche le projet 13, c'est-à-dire c'est la fin de la formation في الوورد. Merci pour votre attention. احنا سالينا مع الوورد، نتمنى تكونوا واخا جربنا في الحقيقة باش دير هذا الباكاج كامل بهذه الطريقة هذه جربنا، ولكن عندكم لو باكاج، عندكم الفيشي PDF اللي فيه الأسئلة والمراحل، عندكم لي دوكيمون بور لا براتيك. غادي نحاول نزودكم بلي فيديو، راه دابا تقريبا من لاطاش من البروجي 5 ولا كنصور لي فيديو، وغادي نحاول نجتهد اكثر الا بقى لي شي وقت، لان دابا راه مبرقي بلي فورماسيون. بقى لي شي وقت نحاول كل بروجي ندير له فيديو ديالو خاص بلي زيتاب بالصوت والصوره، واللي قدرني على الله راه غادي نديرو معكم. كنشكركم على الحضور ديالكم وعلى الاهتمام ديالكم. إذا كاين شي تساؤل أهلا وسهلا ومرحبا. نخبركم قبل ما ننسى راني درت ريزيرفاسيون على لو سيت ويب اللي وعدتكم به. يعني نهار غيكون لو سيت ويب جاهز ويولي الاتصال بيناتنا بطريقه بلو ديفلوبي، وفيها بزاف ما ديال لا مانيبيولاسيون، ونخدمو اسانكرون، يعني متزامنين، نخدم معكم متزامنين، نديرو دي براتيك هكا ولا كنشوفكم نتوما كتشوفوني. غنحاولوا نبدعوا ونزيدوا بالقدام بهاد لا بلاتفورم. اللي كنتمنى هو الالتزام بالوقت، ثم الوقت ثم الوقت ثم الوقت. شكرا لكم والكلمة لكم. سي محمد، بالنسبة غير لك السلام عليكم. تفضل سي لطفي المموحي. بالنسبة لك التكوين الحضوري فوقاش غادي يكون؟ التكوين الحضوري عطونا حصص بزاف، يعني ضروري نحضروا داك لا دابا انا قلت لكم في الاول كيفاش اللي بغى يحضر. انا دابا حنا بيناتنا عندنا جروب واتساب، يعني من بعد غير غادي هو الحقيقه تعطينا له خصنا غير نشوفوا الناس اللي تسجلوا. اسمح لي واحد الدقيقه نشوف شحال وصلوا التسجيلات.
شحال لأن كنحسبو باش نقسمو لي جروب. واخا اسمح لي غير دقيقة واحدة السي موحي نعطيك العدد شحال تسجلو، وخصنا ما نفوتوش داك العدد. راه عندنا 212، ستادير نقدروا نبداو السيمانة الجاية، نبداو هاد السيمانة اللي داخلة نبداو، ما عندنا ما نضيعو عاد في الوقت. فيها يومين، غيكون نهار الورد ونهار ديال الاكسيل. هنا في ترقيس ولا في الحسيمة؟ لا، اللي بغا في ترقيس في ترقيس، اللي بغا في الحسيمة في الحسيمة. دابا انا عندي هاد 212 مقسمة يعني بكامل 212 120 120 في الحسيمة، والباقي نو 140 في الحسيمة، والباقي في ترقيس. يعني مازال الناس ما عندهمش الخبر. وعندنا لي فوتشر محدودين يعني وعندنا فورماسيون واحده اخرى اللي غنديرو في هذيك، هي اللي هي دو كاليتي بصح. هذيك يلاه عندنا فيها تقريبا 9 ديال المؤسسات اللي شاركوا، كل مؤسسه فيها 3. هذيك غتكون شهر كامل ديال لا فورماسيون، كل سيمانه يومين، كل سيمانه يومين ولا 3 ايام. دونك غنبقاو نعيطوا لهم. الدعاء الا كتسمعيني درتي ميساج واش تا انا نسجل، الا بغيتي تسجلي، ولكن انت راه فورماتريس معايا ماشي مشكل. تفضلوا الا كاين شي سؤال. عيطوا. كنت كنتمنى السي يوسف يدير شي تدخل، ولكن كيبان عندهم بروبليم في الميكرو، ولا الا كنصلحوه مازال في الانتظار. السي يوسف، السي يوسف راه كتعرفوه، هو الموسيقي الاقليمي ديال مسار. كاع داك لي كود ديال مسار وداك الترونات ديال مسار كلشي كيدوزو على راسو. تفضل السي الملياني، ما احوجنا الى صوتك. السي الملياني، ماشي طلبتي كلمه؟ السي محمد تفضل السي نور الدين. وقيلا ما عند حد ما يقول وقيل. باينه، كلشي واضح اذا. عند حد ما يقول. كنشكروك السي محمد، كنشكروك على المجهودات ديالكم. راه الاشاره سي نور الدين، راه الاشاره دائما. اذا شكرا لكم حتى نتوما، وموعدنا ان شاء الله. دابا ترتاحوا شويه من الجمعه، السبت، الحد، حتى نهار الاثنين ان شاء الله. دابا سالينا مع الورد، دونك غادي ندخلوا في واحد الموديل اخر الاكسل. والاكسل راه كتعرفوا الاكسل شويه ديال الحسابات، ماشي شي حسابات، يعني الاكسل الحقيقي هو ملي غندخلوا في اكسل اكسبير ما كيكون شويه ديال الصعوبه. اما هذا انترميدير، ماشي شي حاجه كبيره، يعني نفس لي ديمارش غنحاول نشرحوها ونبسطوها باش تكون في المتناول ديال الجميع. اذا شكرا لكم، و بغيتو تفهموا لا سيسيون